على بالك بلي تكون الدور مع اختك برا، ماشي انت واختك برا رايحين تشرو، اختك عندها affaire تروح انت وياها تروحوا تشرو، انت تغلط برك تدخل داخل cosmétique تشري دخان تاعك، تشري ريحه، تقضي قضياتك، تخرج تصيب واحد الحيوان يتبلى في اختك، تصيب حيوانات برا يتبلاو في اختك. هذا اللي من مصنوعين هذاك الشعب. حنا هذا رانا باغيين نحيوه كاع من القاموس. ما هو عارف بالك راهي تستنى في خوها، ما هو عارف تستنى في يماها، فاميلتها، دارهم يستناو فيها، باباها مقاري مليح ما يعرفش، يروح directement يروح ليها يقول لها اختي نيشاتي نهضر معاك ومانيش عارف ومنا ومنا، كي ما تحلبوش كاع يولي يبزق عليها ويولي ينفضها، ويولي يهضر لها عفسه ماشي مليحة ويقول لها انت فيك وانت ما تحبوش الزوالي وانت يدير الافكار اللي خرجتوهم ما فهمتش انا منين راكم تخرجوا فيهم. ما انا حاليا مازال ما فهمتهمش. انت دوكا قاعد مازال تبدل، راحت لي الهضرة، راحت لي نهار كامل انت تبلى بنات الناس، نهار كامل انت قابض ذاك الكراج كارو دخان قهوة قدامك وعاد بس منا ومنا ونديروا affaire يا الزح دير.